يوم من الايام اجى هو وصديقه للبيت، فانا انعجبت بصديقه وتكونت علاقة بينه وبين شنو نوع هاي صديقه. العلاقة يعني اللي تكونت بيناتكم؟ يعني من سنة ونص علاقة حب، يعني انا انعجبت بيه وانعجبت بشخصيته. وقام يتردد عليك بالبيت؟ بالضبط، يتردد لان هو قريب من زوجي كلش، ومن يطلع زوجي للدوام اني اتصل بيه وكان يجينا يعني للبيت. تتصلين بيه يجيش البيت؟ اكيد يجي للبيت. okay، كملي. فيجي للبيت، فقررنا انا وياه انه اني اقتل زوجي لان هو كان العائق امام علاقتنا، فاجت ببالي هواي افكار. زين، قبل الافكار، انه هو يتردد عليك بوجود زوجك او زوجك ما موجود؟ لا طبعا، ما موجود زوجي. زين، واذا موجود زوجك هم يجي؟ يجي، بس كانت يعني العلاقة يعني ياكل يشرب عندكم؟ اكيد، لان هو قريب علي، يعني هو صديقه وقريب علي كلش، بس يعني هو خلاص.